في القمة العربية في المغرب سنة 1985 وضعوا قدام كل واحد من رؤساء الدول علامات ممنوع التدخين، وكان الراحل صدام حسين جاب السيجارة ديالو باش يدخن، وهو يتقرب منه وزير الخارجية ديك الوقت طارق عزيز وقال لي: سيدي، كتواجد علامات ممنوع التدخين. وهو يشوف فيه صدام وقال ليه: هذه العلامة لرؤساء الأدغام وليست للعراق. وهو يقلب العلامة على الطاولة وهو يشعل السيجارة ديالو، وبعد ثواني قليلة وضعوا ليه طفاية على الطاولة، وهو يشوف طارق عزيز وقال ليه: أبو زياد، نحن العراق. وهو يبتسم. وهنا في القمة العربية في تونس ما دازت حتى 50 دقيقة ومازال ما بدا المؤتمر اللي كان كيتنتقل الوقائع ديالو على الهواء المباشر، وهنا كتشد الكاميرا القذافي وهو كيدخن السيجارة وما مسوقش لحتى واحد. وفي واحد المشهد قال عليه الكثير اللي تقليد فاشل لصدام حسين اللي قام به القذافي. وانتم اعطونا الرأي ديالكم على هذا الفيديو في تعليق. خوت، اللي عجبو الفيديو ولا المحتوى اللي كندير يدير j'aime ويشترك في القناة، هذا فضل وليس امر، وشكرا.